Assalamu alaikum everyone, welcome to another new lesson. Inshallah, in today's lesson we're going to be covering lesson number 27 of the Nurani Qaida lesson. This finishes up to here, so inshallah we'll try and finish the whole lesson in today's video. So if you guys are new to this channel, please go down below and press subscribe. What that means is whenever I release a new video, you guys will get an update and can follow the Nurani Qaida and Tajweed lessons through there, inshallah. Please make dua for the whole ummah in regards to obviously the difficult times we're all going through, and hopefully whoever is sick, unwell, or in any difficulty, may Allah ease their affairs and make it easy for everyone, inshallah. Okay, so let's start from here. We're going to cover each word a couple of times. We're going to try and spell it out 3 times until we reach the end, and then we're going to go on to the next until we reach the end, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حبا ونباتا حبا ونباتا حبا ونباتا حبا زبر حب با واو دو زبر باو واو زبر و نون زبنا با ألف زبر با تا ألف دو زبتا حبا ونباتا إيمانا وقالوا إيمانا وقالوا إيمانا وقالوا ألف يا زر إي ميم ألف زبر ما نون واو دو زبر نو واو زبر و قاف ألف زبر قا لام واو بشلو إيمانا وقالوا إيمانا وقالوا إله واحد إله واحد إله واحد ألف زر إي لام كرا زبر لا ها واو دو بش هون واو زبر و واو ألف زبر و ح زر حي دالو بش دون إله واحد إله واحد إله واحد وليا ولا نصيرا وليا ولا نصيرا وليا ولا نصيرا واو زبر و لام يا زر لي يا واو دو زبر يو واو زبر و لام ألف زبر و لا نون زبنا صاد يا زر صي را ألف دو زبرا وليا ولا نصيرا وليا ولا نصيرا مال ولا بنون مال ولا بنون مال ولا بنون ميم ألف زبر ما لام واو دو بيش لون واو زبر و لام ألف زبر لا با زبر با نون واو بيش نو نون زبنا مال ولا بنون مال ولا بنون مال ولا بنون يومئذ واجفة يومئذ واجفة يومئذ واجفة يا واو زبر يو ميم زبر ما همزة زر إي ذال واو دو زر ذو واو ألف زبر وا جيم زر جي فا زبر فا
تادو بيشتون يومئذ واجفة يومئذ واجفة أفمن وعدنا أفمن وعدنا أفمن وعدنا ألف زبر أ فا زبر ف ميم واو زبر مو واو زبر و عين دال زبر عد نون ألف زبرنا أفمن وعدنا أفمن وعدنا شرا يره شرا يره شرا يره شين را زبر الشر را يا دو زبر ري يا زبر يا را زبر را هل بشه شرا يره شرا يره شرا يره خيرا يره خيرا يره خايا زبر خي رايا دو زبر ري يا زبر يا را زبر را ها بشه خيرا يره خيرا يره خيرا يره ويل يومئذ ويل يومئذ ويل يومئذ واو يا زبر وي لام يا دو بيش لوي يا واو زبر يو ميم زبر ما همزة زير إي ذال دو زير ذن ويل يومئذ ويل يومئذ يومئذ يصدر يومئذ يصدر يومئذ يصدر يا واو زبر يو ميم زبر ما همزة زير إي ذال يا دو زير ذي يا صاد زبر يص دال بيش دو را بيش رو يومئذ يصدر يومئذ يصدر دافق يخرج دافق يخرج دافق يخرج دال أليف زبدا فا زير في قاف يا دو زرقي يا خا زبر يخ را بيشرو جيم بيشجو دافق يخرج دافق يخرج أن يشاء أن يشاء أن يشاء ألف يا زبر أي يا زبر يا شين ألف مد زبر شاء همزة زبر أ أن يشاء فمن يعمل فمن يعمل فمن يعمل فا زبر فا ميم يا زبر مي يا عين زبر يع ميم لام زبر مل فمن يعمل فمن يعمل فمن يعمل إن ينصركم إن ينصركم إن ينصركم ألف يا زر إي يا نون زبر ين
صاد را پیش صر كاف ميم پیشكم إن ينصركم إن ينصركم وإن يريدوا وإن يريدوا وإن يريدوا واو زبر و ألف يا زر إي يا پیش يو را يا زر ري دال واو پیش دو وإن يريدوا وإن يريدوا وإن يريدوا. Okay, so that's lesson number 27. What we're going to do before we finish is we're going to have a quick fire test where we'll point at random words and we'll try and pronounce it without spelling it, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حبا ونباتا إله واحد مال ولا بنون ويل يومئذ دافق يخرج فمن يعمل شرا يره أفمن وعدنا وإن يريدوا أن يشاء فمن يعمل. Okay, so that's it for lesson number 21. Lesson number 27. Inshallah, in the next lesson is going to be lesson number 28. Assalamu alaikum. Take care, everyone. Remember me in your du'as. Assalamu alaikum. Bye.